بسم الله الرحمن الرحيم. الناس اللي هي بتسألني وبتقول لي الزراعة فوق المنزل صعبة، انت ازاي بتزرع بالسهولة دي؟ طبعا يا صديقي، دي من اسهل الزراعة فوق سطح بيتك، دي من اسهل الطرق يا جماعة. بص يا جماعة، انا عامل ايه؟ ماسورة ومخرمها وحاطط فيها التربة اللي هي صالحة للزراعة، وزرع فيها وبس لسه النبات ما ظهرش غير دولة. طب انا زرع فيها عجور يا جماعة. بص يا جماعة، عجور وخيار بس لسه ما طلعش. بص يا جماعة، من اسهل حاجة لو انت ما عندكش ماسورة تقدر تزرع في شكاير. لو انت ما عندكش شكاير بتقدر تزرع في قصيص، نفس كده. لو انت ما عندكش قصيص، سهلة يا جماعة، اي حاجة تقدر تزرع فيها باي حاجة. لو انت ما عندكش ده كله، بتجيب جزايز وتروح معلقها في البلكونة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده كده يا جماعة، وتقوم تزرع فيها. وانا دلوقتي هنزرع مع بعضينا في دولة كده. هزرع فيهم ايه؟ هزرع فيهم شامي، والشامي يطرح معانا لفوق وهيملى الحتة دي كلها. يلا بينا نزرع مع بعضينا، وان شاء الله هنزرعها شامي اللي هو الذرة بالشكل حضراتكم شايفينه ده. وهنا يا جماعة كده انا بديت اني اعبي التربة بتاعتنا، الجزاز بتاعتنا. انا قلت لك يا جماعة الزراعة سهلة، اسهل حاجة النبات اللي انت ممكن تزرعه. وهنا يا جماعة كده هنجيب بذور الذرة معانا، وهبدأ احط في كل واحدة واحدة بنفس الشكل حضراتكم شايفينه. اخرك واحدة يا جماعة علشان الذرة ده جذوره قوية، وعشان القصيص يشيل معانا واحدة بنفس الشكل حضراتكم شايفينه كده يا جماعة. وببدأ اسقيه. بص يا جماعة، معايا كمية بذور، لو انت عاوز عادي ما عندكش اي مشكلة، بضحك معاكم. واحنا دلوقتي يا جماعة هنبدأ نغطي البذور بتاعتنا. طبعا نسيت اعرفكم بنفسي، معاكم اخوكم ادهم من قناة عالم الزراعة. لو انت حابب تسأل اي سؤال عن الزراعة متنساش تكتب لي في الكومنتات، وانا هرد عليك على طول. صلى على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كل عشاق سيدنا النبي صلى على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. احنا كده يا جماعة نبدأ ايه؟ بعد كده يا جماعة هنرويه. بس هي دي حكاية الزراعة كلها يا جماعة. تبدأ ترويه كده في كل 3 ايام او 4 ايام مرة واحدة بس. هذا يا جماعة كده يا جماعة، وانت ماشي على طول. صلى على النبي كده يا جماعة. بس بعد 3 ايام استنوني في جزء تاني من الفيديو على قناتي. بس ايه، لازم تتابعوني وتعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد. وان شاء الله كل يوم في جديد عن الزراعة، والزراعة ان شاء الله احسن. ولو انت بتحب الزراعة ما تنساش تكتب في الكومنتات تم، وانا ان شاء الله ابعت لك جميع الفيديوهات عن الزراعة. ما تنساش تشترك في القناة وتصلي على النبي، وبس كده.